راح نبتدي دكتور معاك، بما أنك أنت اليوم أعلنت بأن المواطن علي الحربي سوف يفرج عنه قريبا. نبي تعطينا باختصار نبذة تفاصيل العملية، كيف تمت؟ نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أود أن أتقدم باسم الشعب الكويتي عامة وباسم أسرة علي الحربي بشكل خاص، نعم، من صاحب السمو الأمير الشيخ صباح الأحمد الجابر على جهوده التي تكللت بالإفراج عن السجين علي الحربي. نعم. قصة علي الحربي من 2004 تقريبا، هو كان معتقل أو سجين في العراق بدخوله الخاطئ مع أخوانه الطلبة من الإمارات. نعم. ومن ذيك الفترة وعلي لا يزال في السجون العراقية، مع أن الإخوان الإماراتيين تم الإفراج عنهم. نعم. كان هناك تحرك بعد زيارة المالكي الأخيرة للكويت من قبل رئيس مجلس الأمة ومن قبل رئيس الحكومة ومن قبل السيد محمد الصقر رئيس الخارجية. نعم. تكللت هذه الجهود، وكذلك يعني لا أنسى الدور الكبير اللي قام فيه معالي وزير الخارجية والأخ وكيل وزارة الخارجية وسفير الكويت في العراق السيد علي المؤمن، وسفير الكويت وسفير العراق في الكويت السيد بحر العلوم، من جهود جبارة لإطلاق سراح السجين علي الحربي. نعم. اللي راح يوصل إن شاء الله على طيارة الساعة 2:30 فجر اليوم. وعائلة الحربي تلقت هذا الخبر؟ نعم، عائلة الحربي تلقت هذا الخبر، وسوف تكون باستقبال ان شاء الله في مطار الكويت. في ترتيبات معينه لاستقبال الحربي؟ نعم، راح في ترتيبات. الساعه 2:30 ان شاء الله راح يكون متواجدين جميع اسره علي الحربي، واعتقد انه راح يكون تواجد كبير من ابناء الشعب الكويتي في المطار. نعم، ان شاء الله نتمنى له انه يوصل بالسلامه.